اكسيون. مي سشواري فينا هو؟ وا مروان، قولي اسكت اختي، الله يسهل عليك. دابا لوسا هو اللي شفار، هي مرت ولدي. وانتي راه انا اللي مرت ولدك وفاطمة زهره راه بنتك. آه، بنتي. دابا خوها اللي دا ليها. دابا حنا راه باقي ما مزوجينش، دوي على ولدك على وبنتك. خوها اللي دا لها آه. السشوار، ماشي راجلها. لا. ما مزوجاش انا كاع. شي ما مزوجاش هاكاك، سير. ما عندك باس خالتي، واصله اللحظه. جبت السوشوار حيت عندها. اكسيون. امي، ما بانش لك السوشوار ديالي؟ السلام. ما كيطيحش، ما طاحش، ما طاحش. طاح. اكسيون. ويلي على خالتي، ما لعباش في صغرك. اكسيون. صافي، هزو دغيا، بغيت cinématique، ال séchoir. لا لا، صافي، داكشي حطو السشوار. شرموله، انا نطلو هنا، شنو فيه؟ غتدخل هنا غتقول لها الوالدة دوري معايا، هي اصلا ما عاد حصلت على شي motif ثاني، غتقول لك شوف راه الله يرحمك الوالد، دير عقلك، حتى هنا مرفوع ديك البوله من غتقول لها غنمشي ندوش ونبدل، حيت هذيك اللقطة اللي غتمشي عند ايوب، حيت ما كنتيش لابسه داك، ولا غندوش ونبدل ونخرج، وانت هنا خالتي تيدوي بها راه بحال معذبة. ريبيتي، كان سخون، زيدي. خالتي هنا دوي بديك القضية ديال المحروقه من جهة ولدك. الى ولد. سلوى. علاش محروقة من جهة؟ توقدي معنا، الله يرحم الوالدين. دخل، صافي صافي. دابا توقدي معايا ولا الله كنعنقك وكنحاول بغات السطح اللي بالك. غالي وحسنه. على اساس ما نخليوش ليها. اكسيون. المهم ما بنيت. دوزو دوزو خالتي هنا شوية الوسط، اديري un départ جالسة، اديري اديري. حيت راه ما جاش، جيتك يعني. اديريها جالسة. اكسيون. تهنيت. بلاش، دوزي خالتي دوزي، حيدي ولا خلي خليه. تهنيت. بلاش. قلت خلينا نقدم، اش نديرو في ال plan؟ نهضروا على الفلوس، بحال نقول يعطيني. هذه ما كتقول لي. ما كندور ليا الكاميرا. واخا هادشي ديما انا نقول لي يا وليدي مالك اليوم ما بقيتش ناعس؟ لا شوف، ما عمرنا دوينا على هذا الواحد الموضوع. قولها لك. اكسيون، بلاتي. تكون معانا، ماشي معاك، معانا. لا، تنديرها مع راجلي، غنلوك راجلي باش نزيدو les plans. يلا سير. قول ليه هي تكبروا بها وكتسولها ماما كشنو بغيتي وشنو جدي. والصداق شحال غتعطيوه؟ بحال انا بصح عطيتوني شي 20 ولا 40. 10000 درهم، سير. علاش نتوما حنايا الشعب ديال كلشي كيطلب 10000 درهم؟ واش يطلب جوج؟ 20000 درهم. زعما خاصك انا والله ما كرهت نقول لي شي سبعة. خاصك الشيخ حمدان. يلا سير. عطاني. والله الا القحطاني، قحطاني راه مقحط. والله الا مقحط moderne. نقصوا الدراري، الله يرضي عليكم. Silence، سيري. اكسيون. والله يا خالتي تا اش غنقول لك، بغيتك تشوفي عائلتي، كلشي كيهتز بديك الخطبة وكيفاش دازت والتكبيره اللي عاودوا، كبرتي عاودوا. فيها. نسيت الضو، ما شعلتوش. بابا يقول لك قدام. والله الا كدابه. وي السي عباس، عمري وصلت معاك لهذا الشيء، الله يرحم لك الوالدين، ما قادين على مشاكل، عطيتك الامانة، رجع لي اخويا امانتي. اش غنصبر عليك اصاحبي؟ داك الشهر قلت لي نفس الموال، صبر عليا. راه هذا هو المشكل ديالكم، النهار الاول كتجيو تطلبوا وترغبوا وتبوسوا الرجلين، غير كتاخذوا الامانة صبر عليا، ما عنديش كيفاش ندير، لا هادي لا هادي. راه كنحترمك على قبل دوك الوليدات، راه ندفع لك اخويا الشيك ونخرج انا السوق اخويا ونخليك محل في البنكه. والله يرحم لك الوالدين، خليك معنا راجل. دابا قول لي امتى، الله يرحم لك الوالدين، قول لي امتى. ياك كلمة ديال الرجال، واخ ما بعيدات هادلا، ها السبت هو قريب، حنا غادي نشوفو. مع السلامة، سير الله يعاونك. حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما كديرش رجعوا السلف ومشيو تسابقوا على السلف. اشنو في نظركم؟ هذا اللي كيقول لك باغي نتزوج وهو ما عنده حتى درهم، كملي لي امي وكملي لي اختي. خلاو هما اللي نديرها بالفاتحه. اللي ما عندوش يموت، قلب على شي وحده شي تقبل عليه وصافي. والله. وكاين قليل شي باغا تعيش، وكاين قليل فين غيلقاها بحال هادي. دابا الدري ديال هاد الوقت والو، عندك الدار ولكن واش داير فيها الزليج، واش مصلوحه، الرخام، البرداج. مابقاش قادة الدار بوحدها. بقى هي ما عادش بوها تا السطر ديال الجليج. ودابا وليتو دابا غطيحوا علينا السوق، ما بقيناش نتشرطوا على الرجال. لا ماشي هكاك، والله بنادم لقى واحد ولد الناس غادي يوفر ليه القوت اليومي و capable، راجل توكلي على الله. هو ما لقاوش بعدا، اللي ما لقاوش الرجال التفاهم فينا، هو ما كيقلبوش هما على كيفاش غيعيشوا معاه، واش هو مزيان واش خايب واش هادي، كيقلبوا على الماديات. سبحان الله العظيم، الله يهديكم البنات. دابا علاش؟ حيت دابا حنا ولينا في واحد المجتمع اللي كلشي تبدل سبحان الله العظيم. ديك الساعة كانت النية والصبر، دابا هاد الجيل ديالنا حنا لا، من قليل كدير الكثير. كثير دابا من الكثير كدير القليل. كتكون كيكون عندك الفلوس كتزوج، ما يبقاوش عندك. ربنا خلقتنا. اي والله. واش قلبكم عامر اخويتي؟ وكنقول الواقع اللي كاين اللي كنعيشوها بنيتي. ما عرفتكمش. ما عرفتينا، عارفين اختي، هذا هو اللي كاين. درت بحال داك رمانه وبرطال. هذا مروان، الحركات الشهيرة فين ما ندورو نلقاو كيدير هادشي. دابا هادو واش تسخينات ولا la salle ولا شنو هما؟ شي تسخينات هادو، posing. Posing ملي كتبدا تلعب في les compétitions masse physique. كتبوزا. قال ال salaire ماشي شي يوتيوب كامل عرف. والله تسمعوا لي البارح ونخرج انا ولدي خرجت زوينة. Story الصباحية. والله تلفتو. ماشي. كيما شكون بحالي كيكون معول على ال salaire. ما دازش لينا وقع، ما كانش ديري. علاش غنديرو؟ ما جاتش، والله الا بصح. مروان كينصح فاطمة الزهراء. حتى دايت لك ال salaire. لا لا ما نديروش. واش غنقول لك الصراحه، ما خليتش ليا ما نقول والله العظيم. وهذا الله يدير الشاول ديال الخرا شي راه. نسمح فيا. وانا ما كنقدرش نجبد مع هذا الموضوع. ولكن راه غادي نطرطق. لا بالعكس بالعكس، ما تطرطقيش، خويا ليا قلبك. انت كنتي غطرطقي نطرطقو انا وياك. تطرطقيش خويا، خويا تطرطقو جميع. هادشي علاش انا صار لك les plans ديالك، انا نقول لك والله ديموراليزاني. انا دايرة شات معاك. نشوف.